بزاف ديال المواهب ولاو كيختاروا المنتخب المغربي على حساب اسبانيا، وهذا الشيء راجع لبزاف ديال العوامل. قصه اليوم غتكون على لاعب يستحق انك تعرف عليه وعلى المستويات اللي كيقدم. لاعب اختار المغرب بدون تردد، رشاد فتال اختار المغرب على حساب اسبانيا، وهذا الشيء جا غريب الاتحاد الاسباني. لاعب ما خاصكش تخسروا، وهاجي نعرفوا علاش. تزاد رشاد نهار 16 يناير 2005 في مدينه مارسيا، عائله مغربيه من مدينه العرايش. دابا كاينه هذه العائله في اسبانيا منذ 30 سنه. الابن ديالهم بدا ممارسه المستديره في شوارع مارسيا، وبقى كيقلب على فريق تقدر فيه الموهبه ديالو. فاش بحثوا الوالدين ديالو على شي اكاديميه، هنا وجهوا الاكاديميه تيوكيم الاسبانيه، اكاديميه في المستوى. قدر يسجل 30 هدف في 28 مباراه في الدوري الدرجه الاولى للاطفال، متصدرا الهداف الدوري في العمر ديال 13 سنه، وفاز بافضل موهبه في الاكاديميه. من بعد غينتقل نادي مارسيا، هذا النادي ما طولش وغيمشي لنادي بيتشكو الاسباني. هنا انفجرت الموهبه ديالو، وفي البدايه لعب كصانع العاب ماشي راس حربه، وقدر مع هذا الفريق ينجح في هذا المركز، وساهم ب 45 مساهمه هدفيه في موسم واحد. قدر يسجل 19 هدف وعطى 25 تمريره حاسمه. وبقات رحله البحث عن فريق مستمره، وهنا انتقل لفريق الميريا في سنه 2020 في عمر 15 سنه. هنا لقى المكان المناسب فين يبرز الموهبه ديالو. وفي موسم 2020 2021 ما كانش شي موسم واعر بالنسبه ليه، ولكن في الموسم الثاني انفجرت الموهبه ديالو. حيت تخيلوا معايا شحال سجل في 25 مباراه، قدر يسجل 32 هدف، واكيد هنا غيخرق بعض المراحل، وقدر يطلع الفريق للشباب وسجل في 10 مباريات 5 اهداف. وفي موسم 2020 2023 قدر يوصل مع الفريق ديالو في كاس ملك اسبانيا للنهائي، وكان هداف البطوله ب5 اهداف في 5 مباريات. وفي الدوري قدر يسجل 24 هدف في 34 مباراه. وهنا الاتحاد الاسباني ارسل دعوه للاعب، ولكن هذه الدعوه كانت صعيب انه يرفضها، وحيت نادي الميريا قليل فين كيمشي منه شي لاعب للمنتخب الاسباني. قبل الدعوه ولعب 3 ديال المباريات سجل هدفين، ولكن الحلم ديالو هو المنتخب المغربي. في شتنبر الماضي جاه دعوه من المنتخب وقبل، رغم انه ديجا رفض المنتخب المغربي في مارس الماضي لفئات اقل من 20 سنه، حيت كان عنده كاس الملك وكان باقي مع المنتخب الاسباني. وهنا غنقدر نقول لكم ان المغرب فاز بموهبه فتاكه.